السلام عليكم معشر الطلبة والطالبات. ندوزو دابا لو دوزيام جونغ ديالنا ديال لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك. لي شارج ايطالي يعني كيتايطالاو كيتقسمو على بزاف ديال لي زيكزارسيس. Les provisions sont calculées en général en fonction des considérations juridiques ou d'événements économiques se rapportant à l'exercice en cours. Les provisions دايما كيدارو على اساس واحد الاعتبارات قانونيه اقتصاديه اللي كيوقعوا في هذاك العام اللي حنا خدامين فيه. pour répondre aux impératifs de gestion باش نكونوا conforme داكشي ديال التسيير. la comptabilité analytique remplace ces provisions inscrites en comptabilité générale par des charges étaliques qui concernent les risques tels que les garanties données aux clients. D'une manière générale, toute autre dépréciation inéluctable et qui ne fait pas l'objet d'une charge d'usage. عندنا هنا واحد l'exemple. Soit une entreprise qui enregistre les dotations pour risques et charges suivantes. L'année N-1 عندنا 20 000. L'année N درنا فيه 25 000. L'année N plus 1 درنا فيه 18 000. La comptabilité analytique اش كدير؟ Pour tenir compte des variations de dotation d'un exercice sur l'autre, l'entreprise retient des charges étalées pour un montant moyen de 20 000. كل عام كدير 20 000 ماشي عام 20 نهار عام 24 000 عام 18 000. كتشوف لا موين وكديرها. Concernant les charges abonnées, troisième genre عندنا les charges abonnées pour des raisons fiscales لأسباب جبائية ou contractuelles. La périodicité de la comptabilité générale diffère de la périodicité analytique qui se caractérise par des périodes beaucoup plus courtes. لأسباب جبائية وأسباب قانونية ديك لا بيريوديسيتي ديال لا كونطابيليتي جينيرال كتاخد لاني سيفيل من لو 1 جانفي حتى لو 31 ديسمبر. كتختلف دائما على البيريود اناليتيك. البيريود اناليتيك تقدر دير لاناليز ديال واحد الديبو مثلا ديال واحد الشركه بوندون شاك سيمين تشوفوا شحال كيحقق ديال المبيعات ولا شحال كيحقق ديال الربح ولا شحال كيكونسومي ديال لي شارج باش كدير واحد لاناليز ديال داك لي دوني اللي بغات هي تاناليزي. هذيك البيريوديسيتي كتكون مختلفه على الكونطابيليتي جينيرال. L'abonnement permet d'intégrer au coût des charges incorporables de la comptabilité générale selon une périodicité différente de celle de leur apparition. Exemple. La facture d'électricité est reçue tous les 2 mois et concerne la consommation des 3 mois précédents. L'entreprise organise une comptabilité analytique mensuelle. D'abord, la facture d'électricité ما كتجي كل 2 شهور. هذا باش كتجي مني كتجي مثلا داز شهر 1 داز شهر 2 جا شهر 3 جات فيها 900 درهم. دابا داك 900 درهم كتحسب مع لي شارج ديال شهر 3. ولكن شهر 1 وشهر 2 الا مشيتي للفاكتور ديال الكتريسيتي غتلقى زيرو بحال حنا ما كونسوميناش في داك الشهرين. الوغ الكونطابيليتي اناليتيك اش كدير؟ كتاناليزي، كتشد هذيك 3 شهور اللي جات مجموعه في دقه واحده وكتقسمها على 3. دونك charge abonnée à intégrer dans les charges du mois هي 9000 درهم مقسومة على 3 كتساوي 3000 درهم. L'écart entre 9000 et 3000 charge abonnée est une différence d'incorporation. خصهم يتانكوربوراو هذاك الفرق ديال 6000. ندوزو لو ديرني وقيلا لو ديرني اكزومبل جونغ ديال لي charges ديال la comptabilité analytique. Ce sont des charges qui ne figurent pas en comptabilité générale.
ما كيبانوش في لا كونطابيليتي جينيرال كاع اي كي سون انترودويت اون كونطابيليتي اناليتيك كيتزادو في لا كونطابيليتي اناليتيك بور دي ريزون دوردر ايكونوميك اي دو جيستيون على قبل اسباب اقتصاديه واسباب ديال التسيير. La comptabilité analytique les incorpore dans les coûts de revient afin de leur donner un contenu économique. La comptabilité analytique كتزيدهم في le coût de revient afin de leur donner un contenu économique. le coût de revient هو بشحال باش كتقام علينا مثلا واحد البرودوي. مثلا إلا درنا دفتر الكو دو ريفيان ديالو كيتكون من هادوك الوراق شحال باش شريناهم شحال باش تصاوبو ترونسبور اللي خسرنا باش وصلناهم. الكو دو ريفيان هو المجموع ديال المصاريف اللي تصرفوا على داك البرودوي حتى خرج من لونتربريز باش يتباع. هذاك هو الكو دو ريفيان afin de leur donner un contenu économique باش تعطيهم واحد الطابع اقتصادي et rendre pertinente la comparaison des coûts entre les entreprises de nature juridique différente et de stratégies de financement différentes. مني كتزيد هاد لي شارج سوبليتيف كيمكن لك تقارن بزاف د الشركات واخا هما من فورم جوريديك مختلفين SA ولا SAR ولا SSCN ولا SNC ou stratégies de financement différentes. L'incorporation de ces charges a pour objectif de faire intervenir dans le calcul des coûts toutes les charges inhérentes à l'emploi de tous les facteurs de production et ainsi de faire apparaître la rentabilité réelle de l'exploitation. L'incorporation des charges a objectif الهدف ديالها à faire intervenir dans le calcul de tous les charges الهدف ديالها كتبغي تدخل هادوك لي كو اللي ما كاينينش في الكونطابيلتي جينيرال ولكن في دوطر ميزور في دوطر كا يقدروا يكونوا كاينين. Il s'agit essentiellement la rémunération théorique des capitaux propres. شنو هي لا ريمونيراسيون تيوريك دي كابيتال بروبر؟ مثلا واحد داير واحد لونتربريز حط فيها 100,000 درهم ديال الكابيتال ولا 200,000 درهم. لا ريمونيراسيون تيوريك دي كابيتال بروبر شنو هي؟ كيمشيو يحسبوا مثلا دابا هذيك 200,000 اللي هي ديال لي كابيتال بروبر حيت لي كابيتال بروبر كيتبلوكاو في واحد الكونط او نون د لا سوسيتي. دابا الكونطابيلتي اناليتيك كتقول مثلا دابا داك 200,000 كون ما بلوكيناهاش في داك الكونط وبقات غير مستعمله وكون حطيناها درنا بها واحد البلاسمون شحال غادي تجيب لينا ديال الفلوس. حيت مثلا كون هذاك مول لونتربريز ما كانتش عنده داك 200,000 ومشى تسلفها البنكه غادي يزيدوا عليه دي زانتيري. لا كونطابيليتي اناليتيك كتفكر بحال هكا كتقول لك هادوك لي زانتيري اللي كانوا غادي يتزادوا عليك اوكا او مشيتي تسلفتي ولا اوكا او داك الفلوس اللي حطيتي وبلوكيتي خدمتيهم في بلاصه اخرى وبداو كيجيبوا لك شي فلوس هادوك الفلوس حتى هما كيدخلوهم مع لي شارج. دوزيام تيب لا ريمونيراسيون تيوريك دو ترافاي دو ليكسبلوطون. دابا مول الشي كيكون خدام مول الشركه مثلا خدام ولكن ما كاينش واحد الصالير. ماشي كلهم الشركات ولكن كاين شي شركات بحال هكا مول الشي ولا مول الشكاره ما كيتخلصش حيت راه اصلا هو كلشي ديالو. ولكن مثلا دابا كون كان هذاك السيد مول الشركه ما كيقدرش يخدم عاجز جالس في الدار راه غادي يمشي يقلب على واحد الديريكتور وغادي يخدمو وغادي يولي يخلصو. هذاك الخلاص ديال الديريكتور اللي غادي يخلصو او كان هو عاجز ولا ما قادرش يسير ديك الشركه ديالو. لا كونطابيليتي اناليتيك حتى هذاك الخلاص كتزيدو كتقول لك راه
واخا انت دابا خدام وما كتخلصش، ولكن خاصنا نديرو لو كا ديال نتا عاجز ولا واحد الدري مثلا صغير في السميه ديالو ديك الشركه مازال ما عندوش الاهليه باش يسير، كيسير ليه واحد الشخص اخر وكيخلصو، كيدخلو حتى داك الفلوس كيدخلوهم في لي شارج ديال لا كونطابيليتي اناليتيك. هاهي هنا عندنا la rémunération théorique des capitaux propres. Elle correspond à l'intérêt que l'entreprise pourrait percevoir si elle prêtait ou plaçait ses capitaux. هما les intérêts اللي تقدر تاخد l'entreprise إلا سلفات ولا حطات هاديك الفلوس. En effet, en cas de recours à l'emprunt, les frais financiers seront une charge qu'il faudrait incorporer dans le cas où il s'agit de financer les investissements de l'entreprise. هاهي في لو كا دو ريكور على لومبران ملي نمشيو نسلفو هادوك لي فري فينونسي اللي غادي يتزادو علينا راه غادي يدخلو حتى هما مع لي شارج. L'exemple, soit une société ayant des capitaux propres évalués à 2 500 000 déterminer la rémunération des capitaux propres en utilisant le taux d'intérêt statutaire de 8% long. Donc les charges supplétives غيكونوا هو 2 500 000 fois 8% راه 200 000. كون ما كانوش هاديك 2 500 000 عند هاديك الشركة ومشات تسلفاتهم راه غيتزاد عليها 200 000 ديال لي زانتيري وغيكونوا دي شارج فينونسي وغادي يتزادوا حتى هما مع لي شارج وغيتانكوربورا وغادي انفلونسيو الريزولتا، غادي يأثروا على الريزولتا. الا كانت مثلا الريزولتا غتخرج 300 000 غتخرج غير 100 000. هاهي راه 200 000 ديال لي شارج. 2. La rémunération théorique du travail de l'exploitation. La prise en considération de cette charge est très importante, مهمة, dans la mesure où elle permet d'une part de prendre en considération une charge qu'aurait payé l'entreprise si le dirigeant n'a pas fait le travail lui-même. إلا داك le dirigeant ما دارش داك الخدمة لراسو. Et d'autre part, il permet de comparer les entreprises de nature juridique différente. كتسمح لينا باش نقارنو ما بين واحد جوج ديال الشركات عندهم واحد ناتور جيريديك مختلفة. Donc on remarque bien que les charges supplétives correspondent à des charges fictives. هما دي شارج ماشي ريال غير حنا كنحسبوهم. هادي شارج فيكتيف سوبلومونتير بحال كنتخيلوهم سوبلومونتير كي ريدويز لو ريزولتا دو لونتربريز. هاي كينقصو من الريزولتا دو لونتربريز. Exemple. Dans une entreprise individuelle, on intègre en charge de la comptabilité analytique une rémunération fictive du propriétaire dirigeant de 6 500 dirhams par mois en référence avec le coût d'un dirigeant salarié de même qualification. كون ما كانش هاد البروبريتير مول الشي كيخدم هاديك الخدمة لراسو راه غادي يضطر يجيب واحد لومبلويي وغادي يخلصو ب 6500. دونك غير نزيدوها. Remarque. Certains produits de la comptabilité générale ne sont pas pris en compte en comptabilité analytique. بعض لي برودوي في لا كونطابيليتي جينيرال ما كيتخادوش في لا كونطابيليتي اناليتيك. لي برودوي non incorporés. Ils font apparaître des différences d'incorporation sur produit. Il s'agit des produits non courants, lesquels produits doivent être pris en compte lors du passage du résultat de la comptabilité analytique au résultat de la comptabilité générale. كاين des produits اللي هما non courants ما كنحقوهمش دايما، يكونوا استثنائيين. هادوك حتى هما ما كيدخلوش في لا كونطابيليتي اناليتيك. ودابا كريزومي ديال هادشي كله اللي خدمناه في هاد الفيديو الاول والثاني، لي شارج انكوربورابل دو لا كونطابيليتي اناليتيك كيساويو كناخدو لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال كلهم كنقصو منهم لي شارج نو انكوربورابل وكنزيدو عليهم
لي شارج سوبليتيف و كنزيدو ولا كنقصو لي شارج كالكولي على حسب واش كان عندنا داكشي نيجاتيف ولا بوزيتيف. سالينا الشابيتر الاول اللي هو بحال قلتي بمثابه ديال لانترودكسيون. ان شاء الله لي فيديو الجايين غادي ندوزو لي زوطر شابيتر. كنتمنى تكونوا فهمتوا هذا الشيء. الا كانوا شي اسئله شي حاجه ما فهمتوهاش كتبوها لي في لي كومونتير غادي نجاوبكم ان شاء الله. كنتمنى تفاليديو هذا الموديول حيت ساهل ما فيه شي حاجه كثيره. دمتم في رعايه الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.